ሰላም ተኸታተልቲ ቦሩረይ ማልቲ ሚድያ መጀመርያ ነዚ ቻነል ዝናብ ኩሉ ኹርናዓት ዓለም ኮንኩም እትከታተሉ ዘለኹም ኩልኹም ፈተውተይ ደገፍተይ አፍቀርተይ ሰላምኩም ብዝሕ ክብል ኣቐድማ ኣቢለ ሰናይ ምንየተይ ገልጸልኩም ካብዚ ብምቕጻል ኣብዛ ሓለፈ ቪድዮ ሰሪሐ ዝነበርኩ ብዛዕባ ዘይናትካ ስነ ጥበባዊ ፍርያት ናትካ ምሲልካ ብኢደዋኒንካ ቪድዮ ክሊፕ እንዳሰርሐኻ ኣፈቆዶ ዩቲዩባት ምጽዓን ነዝን ካልእን ዝድህስስ መደብ ሒዘልኩም መጽየ ነይረ أما وداتا كالاي كفال حيزة خمت مخاني تفعلاليكم بنيرة إنهم بأركم قالي لهم عنتون قلخ بالمسيل له قدمي إجن لايك شير ناقوركم جمرو وتوم سابسكرايب ديقوركم كا يلا سابسكرايب قورو نلوم عنتي حيزة مسيل له مدب أب قديم سنة بباوي نفسي هير قبرة صادق ولدي وهنسي خون مخنياتو دارقا بزحات درفتات ناي إرتراويان بجبرة صادق كفلوتو تصنيحهم أب إذن سمعت بتصيحهم دما جيجار ديتهم كخود تصنيحهم أنا إحنا دتصنحنا تاريخنا ندقن كل فطور زخون سب خاب عبيت السبات تقبيلو تاريخي دتصنح ده حلف جيجا حبريتان دحر تقبيلنا جيجا حبريتا حزنا نخنقصل أنا إحنا ون جيجا حبريتاين نخنا محلالف انتي دا أب حجي جميرو تخكل زخونه قنع زخونه تاريخ كنسمع علنا اتنا محلالفون نهزبنا امونون دما نصر ابايتا دتجبت حق خونا له نابنت انا نحاو قبرت صادق نفسي هر قبرت صادق ولي يوحنس قديم سنه طباوي تسفاي ولي يوحنس افزناتي channel عديمه قليله نيري حدا غزي نفسي هر قبرت صادق ولي يوحنس حدار غيرك سميع بوره وزحد مصاوين دقيموما كاب عبيتي جميرنا مالتي كسب حجنا عش ولدو ببز مصلب يدقموا وزحد هو حجي تيالو مسلك هتشحوي او ترصاد در في ابغزيا بيناي قبر صادق حجي سميعان يري طعمتي بجرات راي شري حواني قبر صادق جرات راي كن سنا امروخا ما راخي تسحبك دو ابزنا صنيح خويني بمولو باند وي مولو انسبرنت يرم دقموون الله يوم قلت يا إذن الناس اللي بوتا حيجي تصنحي زعوا زادر في قلخت لنا هو حدار غيركي سمع بورا يجيب بجرا يا تسريع هو مشان عقايد غيركن بجرا زوص زيما هو بجرا يزركبو قبر صادق كم تدبل ان تسفاي ايانا ويابونا 360 درفتات بشي مستمزغب له ويلني ابتز قبرنا على محتت مالتي مخنياتو أنا تسفاين بعد ما أفلالي علينا أبونا تسفايون نقبرت صادق عبا حويو زيادة حجي نقبرت صادق كم حومتن أفتسنت بما بحنسب سلزنبورو أركي يخفلت الزخل بزعبا حدار جيركي سميع بورا قلق بالحتيتين يري تفلالي نادينا فقرية قادو خوينون دقي ما حتيتين كبر أبونا تسفاي ولي يوحنس جن إزد بلو دلخو أنا درفتات ويزحتو زلخو ناي قبرت صادق حو مخاني نجيرني مخنياتو حدا نعد مبعد صقاي تسفاي قال أيوين أنا دفولتو حقتات نيرني ومخنياتو قبرت صادق إذن درفتات ناتو أيكونان زبلو بوزحت عبيت سباس لزنوورو اتحقي كاب قربا بيت الصوبو ويدما مسارحتو يخرح وزلني ذات سواد ما نتسفاي دقاقيمة حاتيتيو تسفاي نبعلون أبجيغا رديتي تانيحو ويا أبجيغا رديتي زلو أمودا تخدمت بزعبا زنكل تدرفتات حدار جيركي سميع بوارا حراي بوزا حسبات كاب نويح عمتات بجراواتا أبكاسيت تمالي أويا أو ألبم بقبرة صادق واللي يوحنس كسمعوا تانيحهم يخم انتو خونقن كابزالو معان تساعات تمري تفولتو سبات ميت خاميت حلافنة وسيدة خنقركم أزادر فيزياء ناي قديم سنة بباوي كوخوب يهما نباريا فريات ناوتيها قد من زيمان حدار جيركي سميع بورا يهما نباريا ون أزادر فيزياء أزيخم دفوتوا أبن سنوتهم دي سرحة دقيموخ سرحان كدقاقمان كبزدلون أبستفال إلي قد أمتات تزاريبون أرقاقي تسووني كينوهن كيدينا تفلالينا دينا فقرية قادو خوينو ازي اون لعلي 4 عامت لعليو بقبرة صادق سلة الدرف زنبرات بوزح حسبات ناي قبرة صادق مغانا يخم تزارو حجي تقاقيخو ما يكون كنتو بلدلخو انتاي دا جيغا ملغت سلة نقبل زلنا
أنا حج متي إذا ما حلال فوز الله ملأختي جيجا ملأخت أنت لا أحليفه نعاي سمعكم نعاي أمينكم كم عيلكم يكون كتم حلال فوا سلازي تنزاروبو زدقة من عبد الله كساعات حق مخان كراجعز كخيل الله كم تنحنا تجاجينا ناي قبرت صادق درفي إندابلنا خدمة تصنحنا بس قات أمون نحاول رخيبنا حتيتنا يو نحاول في الرياض يندحري لك عبسب أيو أبونايو تجدينا ينخن أمنو ده حرقن سلريتو واحد قلنا خاء اتحطوتاتنا بوزة حسواتنا مارق احنا نايمن مخانا لك مسرة تادرف واننت رخيبنا يينا أفنا مليناون نزاربو لنا حجي بزعب حدار جيرك سميع بوره لك بقبرة صادق نويح عامتها تدريفة صبوق جيري دقيموا قلت من زيمان قد ناي يمانا قبرة ميكائل باريا إيه تفلالي نادينا فقري يقادو خوينو ناي قديم سنة بباوي سوو يمانا قبرة ميكائل باريا بقبرة صادق نفلوتو ناي ارتراويان درفتات بوزحات يوم أبزت رايدو واين بلنينا نابنت يباساچو والخو بونو أسين كلخو تبل درفي ناي قديم سنة بباوي كبورا بونا أتو برهان سيجيريا يباساچو والخو بونو أسين كلخو إذا سرح زي أون ببوزحات سنة بباويان تداقاقي ميا أنا أبنت زيادة تفلت بني أبراهام قرم مدينة أبراهام قرم مدين صبو يرو دقيموا سريحي وايزا سرح زيا كامن يحجد سمع دلو أبراهام قرم مدين كاب قبرت صادق بچراغ يرو خدر فاخلو واننت نايزا درف زيا أجن ولا نويح عمت بقبرت صادق كدرف ولا تصنع حنبر ني أتو برهان سيجيريو بخرار يرو مالا أبقدامي تخاسيتهم يباساچو والخو بنو أسين كلخو أزون كن فولتخن كإلال لنا مخنياتو حقي فاتيخا تصليخا أرن داتا عامتكا وحد تبيلكايا أي تقود أكاني كن كتصلينا أب كتما متصوع تغادن دس بحري أزون ناي قديم سنة بباوي عثمان عبد الرحيم درفيو نابنت مس كبر سنة بباوي أبونا تسفاي ولدي يوهانس أبزا حدفة قاشاي غير عديمة نواخونا بتعذبتي أغربية نيري قلب تشعر حتى تكو درفتات دقاقيمة بوزحات درفتات ناي قبرت صادق ناتوري أيكونن نتصر ملسي هابنا أن احنا أفنا ملئينا خنزارب كاو تقبلنا ينا خنزارب هذا نعد مما تشايكونن كينو ودما ناي قرب حويسو عبد سنة طبب كاما ساروحتو سلازغونه سلاز تسفاي ولي يوحنس ون أبت زغبر كله على متيق إذا كله زبلكم دلخو درفتات ناي قبرت صادق مخاني نجيرنا نبعلو تجاجيو نعناون أجاجينا نيرو مالتي مخنياتو برديتكم زي رديت أجمع يكهلوني واننت جن اندافلت كاني حدثب زي أنا أجليا أخي لا 4 نتبي بوزا حدر فتاتيم بقبرة صادق تدقيمهم نابنت نبعت مجيبة بال ناي سنة باباو تغلى تسبازجي نفسي هير سنة باباو تغلى تسبازجي مصروها باندي تتصاويتوا تغلى تسبازجي نفسه محرو مصروها باندي تتصاويتوا بقوبي تسريح يقول سرحاتو أتنو وحدة درفتات ناي تغلى تسبازجي دما كندي أشحات كوينن كساب حجي غاب تسميع خزي منه نبارن تذكرن سرحات سنة باباو في الرياض ناي تخلي نبعت بنجيبه جن بتشرابات أو تتصاويتوا واسلز نبرة قبرة صادق بوزع حسبات تغلى تسبازجي خاب قبرة صادق وسيدي يدريفوا ويدقي موازول له إذن تاي حجي جيجا ملغت حلف سلاد صن حوي جيجا متحلور جيجا متحللاف تاريخ كتحلف كلها اتازلها قميت كتحلف هذلك كينو قنيش شي ولا نحر جيجا لو بتانيش شي جيجا تقصل اتانيش شي جيجا عند عبيت خيد نابنتا بإثيوبيا بزعبا قبرت صادق بوزح مصنعات تغيرو قبرت صادق كابتوم زيد قومو بلوص سنه طباويان تباهيلو خصاب مصحف كحتمولو فولي مدب تسريعلو نيري قدم حجي كسبب دمص ويانا وي تلفزيون تግራይ كيترفو ازو كله في الرياض درفتات نغلصو زلنا وي نزاربولو زلنا بمنታይ يرم حليفو نيرم بعال حدار غير كسميع ابو وره تفلالي نادينا يباساچوالو خبونو سي كلخو ازو كله نزاربكم دلخو اب كتما مصواع ناي عثمان عبد الرحيم واننت ناي قبرة صادق غيريو صبصب احليفو كابتوم طعمات درفتاتو قليوم اتحدار غيركي تفلالي نادينام هالو
ካብ ኩለን ኣዋልድ ንዓኸፍ ቂረ ይባሳጨለኹ ኣብ ከተማ ምጽዋዕ ዘሕለፍክዎ ፍቕሪ ዝብሉን ካልኦትን ደርፊ ናብ እዝነድ መጽቲ ኣብፂሑ ዝለዓለ ናዕዳ ረኺቡ እዩ እወ ብዙሕ ጌጋታት ይጸኒሑ ኣነ ሕጂ ናይ ጭራዋጣ ናይ ገብረ ጻድቕ ካብ ብቆልዓይ ዳርጋ ተበልኩ እቲ ዕልባት ናይ ኢዱ ወይቲ ህርሚት ናቱ ህርመት ብጣዕሚ መሳጢ ደስ ባህል ማራኺ ኩላትና ከም ንፈልጦ ድምፁ እውን ጥዑም ድምፁ ኣለዎ ጎኑ ጎኒ ዝንዛረበሉ ዘለና ገብረ ጻድቕ ግን ብዙሓት ደርፍታት ናቱ እውን ኣለዎ እዮም ግን ኣብ ኤርትራ ኣይፍለጡን እዮም ምክንያቱ ካብ ኤርትራ ናብ ኢትዮጵያ ምስ መፀ ብፍላይ ካብ ኢትዮጵያ ከዓ ናብ ገድሊ ምስ ተጸንበረ ብዙሓት ሰውራዊ ደርፍታት ኣፍሪ እዩ ኣብ ኢትዮጵያ ሕጂ እንታይ ኮይኑ እቲ ደርፊ ከም ልምዲ ተታሒዙት ምምንጣል ወይ ምምውራስ ክብረት ሲኢኑ ስርዓት ሲኢኑ ሕጂ ግን እቲ ደርፍቲ ንኣብነት ኣብ ኢትዮጵያ ደርፍታት ሕግታት ኣለዎ ብባህሊ ሃገርና ኢትዮጵያ እንታይ ድብል ናይ ዝኾነ ይኹን ደራፋይ 30 ዓመት እንድሕር ደኣ ኣውፂሩ ካብ 30 ዓመት ንዳሕር ናይ ህዝቢ ደርፊ ዝኸውን ብሕጊ ናይ ኢትዮጵያ ማለት እዩ ካብ 30 ዓመት ንላዕሊ እቲ ደርፊ ተደሊኻ ድጎሞ ተደሊኻ ከም ብሓዲስ ስራሓዮ ናይ ህዝቢ ይቕየር ማለት እዩ ሕጊ ባህልና ኢትዮጵያ እዚ ባህሊ ሃገርና ኢትዮጵያ ከምኡ ዝብል ሕጊ ኣለዎ እዩ ኣብ ኤርትራ ግን ከምኡ ዝብል ሕጊ የለን 50 ዓመት ግበር 60 ዓመት ግበር ዋንነት ርእስ ማለት እዩ ስነ ጥበባዊ ፍርያት ናይ ሓደ ሰብ በቃ ክሳብ 100 ዓመት ይኹን ክሳብ 150 ዓመት ይኹን ብሹምያ ትቕፅል ዋንነቱ ማለት እያ ስለዚ ሲ ብዙሕ ጌጋታት መንገዲ ሒዝና ስእሊ ሒዝና ኣበይ ንፈልጦ ህውተታዊ ታሪክ ከይናኣቱ ምስትውዓልካ ሓተናን ከድልየናኒ ማለት እዩ ብገብረ ጻድቕ ብዙሓት ደርፍታት እዮም ተደጊሞም ምክንያቱ ገብረ ጻድቕ ኪኢላ ጭራዋጣ እዩ ጥዑም ድምፂ ነይርዎ ገጣማይ ዘያማ እዩ ናይ ባዕሉ እውን ብዙሕ ታሪካዊ ደርፍታት እውን እኮ ኣለዎ ግን እቲ ናይ ሰብ ደርፊ ግን ናይ ሰብ እያ ንመን ኢና እሞ ክንቦ ተሓቂ ከዓ ሓቂ ምዃና ተገዲድና ክንኣትዋን ክንኣምናን ኣለና ምክንያቱ እንድሕር ደርፍታት ናይ ወለዶም ሕጂ ዳርጋ ኩሎም ዞም ንዛረበሎም ዘለና ብሂወት የለውን ደቆም ግን ኣለዉ ኣንስቶም ክህልዋ ክእልያን ብገዛ ዋንነት ንብረተን ብገዛ ናተን ስራሕ ናይ ሰብኣየን ናይ ሕዋተን ናይ ደቀን ደርፍታት ግን ብኻልእ ሰብ ክፍለጥ ብኻልእ ሰብ ክስማዕ ኣዝዩ ጎዳ እዩ ኣነ ድቃስ ኸልኣነ ስለ ዝነበራ እዘን ስራሓት እዚአን ጌጋ ርዲእቱ ነይርኒ ንባዕለይ በቱ ኮይኑ ዜርካ ኣብቲ ሓቂ እንዲኻ ትመፅእ ኮለል ከይበልና እዞም ኩለን ደርፍታት ዝብለኩም ዘለኹ ፈቲና ጸሊኢና ዋንነተን ናይ የማነ ባርያ ናቱለዋ ኪኑ ክንከይዲና ናይ ዑስማን ዓብደልረሒም ናይ ኣቶ ብርሃን ሰጊድ ቀፂልና እውን ናይ ተኽለ ተስፋ ዝጊ ብዙሓት ደርፍታት እዩ ብናይ ሰብ ትፍለጥ ይርሳዕ ተሰብ ሽዑታ ይብለካ ናይ ኩስተኩ ያዚ ኣብለካ ከምኡ ይኮነን ሓንቲ ኣብነት ክበኩም እየ መዘከርታ ዘይትወልዲ ኣብ መንጎና ሓደ ቆልዓ ትብል ደርፍላ መዘከርታ ዘይትወልዲ ኣብ መንጎና ሓደ ቆልዓ ትብል ህብቲ ደርፊ ብናይ ጋዕዳ ብኽራር ብገሊያ ትድረፍ መብዛሕትኡ ሕጂ ብክልተ ሰለስተ ደረፍቲ ሰሚዕናያ ብናቶም ከዓ ነንን መሰለና ንህቦም ኢና ዋንነት ናይ ዛ ደርፊ እዚኣ ግን መዘከርታ ዘይትወልዲ ኣብ መንጎና ሓደ ቆልዓ ፍቕረይ ትብል ግርማይ ኩሪር ዝበሃል ኣቦና ብሂወት የለን ናይ ዕድመ በዓል ፀጋ እዩ እዛ ደርፊ እዚኣ ግን ናይ መን ክትከውን እያ ናይ ግርማይ ኩሪር እያ መዘከርታ ዘይትወልዲ ኣብ መንጎና ፍቕረይ ሓደ ቆልዓ እዛ ስራሕ እዚኣ ሕጂ ኣዝያ ህብቲ ደርፊ እያ ገለ ሰብ ናይ መን ብለካ ናይ ወዲ ባይረ ብለካ ገለ ሰብ ናይ መን ብለካ ናይ ሼላንን ናይ ወዲ መስፍንን ያብለካ ስለ ደደጎምዋ ያምሶም ግጥሚ ዜማ እንዳወሰኹ ክደጋግሙዋ ንዕዘብ ኢና መሰረታ እዛ ደርፊ እዚኣ ግን ናይ ግርማይ ኩሪሪ ኣቦና ግርማይ ኩሪሪ ፍሉጥ ደራፋይ ዝነበረ ቀደም ኣብ እስመራ ፍሉጥ ክራሪስታ ዝነበረ ማለት እዩ ዓብዩ ናይ ዕድመ በዓል ፀጋ እዩ ናብ 75-80 ዓመት ዝገበሩ እዮም ናቶም እዩ ዝስራሕ ንእግሪ መንገድና እዛ ስራሕ እዚኣ ሕጂ ዳዊት ሺላንን ወዲ መስፍንን ደጊሞማ ነይሮም እዮም ትድገር መካነ ግን ክሬዲት ሂቦም እዮም ክሬዲት ናይ ግርማይ ኩሪሪ ግጥምን ዜማን ኢሎም ኣቐሚጦም እዮም ካብ ሕጂ ንኔው ዘይዋንነትካ ዘይ ስነ ጥበባዊ ፍርያትካ ምድጋም ወይ ድማ ምውራር ብዕቱብ ክንቃለሶን ክንፅዕረሉ ኢና የቐኒየለይ እዚኣ ትመስል ሎማ ዓንቲ ደንፃትኒ
ቴንኪው ደጊመ ሰላምኩም ብዙሕ በል በብዘለኹሞ